القانون الرابع: العلاقة الناضجة. أعيش في خوف من أن أستغل من قبل شريكي مادياً، كما حصل مع صديقتي التي تصرف على شريكها. أعرف أن الرجل يجب أن يكون المسؤول عن الصرف في العلاقة، ولكن لا أعرف ما أستطيع اعتباره سوياً وغير سوي. في كل موقف تدخل فيه المادة مع شريكي أحتار، ولا أعرف هل أتشارك معه أم يجب عليه أن يصرف. الحوار سؤال وجواب مع الفتاة. أساسيات التعامل المالي. ما رأيك بصديقتي التي تصرف على شريكها؟ فهي المسؤولة عن الأطفال ومدارسهم الخاصة والغذاء في المنزل، وحتى السفرات السياحية وإيجار المنزل، بحجة أن شريكها دخله محدود. في اختيار الشريك المناسب يجب على كل شخص أن يأخذ الفوارق المادية بعين الاعتبار. أعرف أن المادة هي ليست الأساس الذي تبنى الرابطة العاطفية عليه، لكن الكثير من العلاقات نسفت وتزعزعت بسبب عدم الوضوح بالأساسيات المادية بين الشريكين، أو شريك يملك عقدة مادة، أو وجود فارق ملحوظ بين الشخصين في المدخول الشهري والقدرات المادية دون حوار واع لكيفية خلق نمط حياة مناسب للطرفين. كان يجب على صديقتك التفكير أولاً قبل الإقدام على خطوة الارتباط من شخص دخله محدود إلى درجة أنه غير قادر على أي من المسؤوليات المادية الرئيسية. هناك حالات خاصة حين يكون الشخص يدرس، وهذه فترة مؤقتة، ومن ثم سيعيد لك على الأقل نصف ما صرفت بناء على اتفاق بينكما. هل تقصد أن الصرف على كل شيء في المنزل وخارجه يجب أن يكون بالمناصفة؟ العرف في العالم العربي أن الرجل هو المسؤول عن المصروفات، ومصدر هذا العرف له شق من الطبيعة البشرية، وهو أن الرجل يميل إلى الاعتناء المادي، وهذا ما يشعر شريكته بأمان. والمصدر الآخر هو أن النساء سابقا كن لا يعملن بسبب أن المجتمعات كانت شمولية ذكورية، فيها الرجل يعمل والمرأة تربي وتهتم بشؤون المنزل. لكن في يومنا هذا عرفت النساء أنه لكي يحقق الإنسان ذاته فالعمل ضرورة له، سواء كان رجلا أو امرأة، وأن الإنجاب خيار وليس سنة حياة أو إلزامية، وأنها يجب أن تتشارك في التربية وشؤون المنزل مع شريكها. لهذا شخصيا أرى أن المشاركة بين الشريكين في عالمنا المعاصر هو الأسلوب الأفضل من الناحية المادية والحياتية، مع نسبية الاعتناء المادي من قبل الرجل بشكل يزيد على المرأة. ألهذا أشعر بشعور مختلف حين أكون في موعد معه وأراه يصر على دفع الفاتورة، على عكس شريكي السابق الذي يتذمر من غلاء المطعم، وحين تأتي الفاتورة يطلب مني أن أدفع النصف. أسلوب الإصرار بأن يدفع ينقل شعورا بالجاذبية لك، لأنه المحتوي في هذا الموقف. الأمر لا يتعلق بالمادة، بل بالشعور ذاته بأن لدي رجلا صلبا يمكن الاعتماد عليه. شريكك السابق بدت عليه علامة تدل على عقدة المادة، وهي التذمر المادي. فلو كان لا يملك مبلغا كافيا كان يجب عليه أن يرفض بأسلوب راق الذهاب إلى هذا المطعم،
وأما دفع نصف الفاتورة قد يبدو سلوكا طبيعيا، لكن سينقل لك لمسة من عدم الاحتواء. أشعر أنك تناقض نفسك دكتور، فأنت من يدافع دائما عن حقوق المرأة وتدعو للمساواة بينها وبين الرجل، والآن تدعي أن الرجل يجب أن يكون نسبيا محتويا بالمادة أكثر. المساواة في الحقوق بين الرجل والمرأة أمر لا دخل فيه بقوانين الجاذبية في التحليل النفسي، فبالطبع سأدافع عن حقوق أي إنسان مضطهد أو يجهل حقوقه أو لا يعطي ما يستحق، وهذا يتجلى فيما تتعرض له النساء في الوطن العربي، حتى لو كانت بعض الدول العربية تكفل لهن حقوقهن، لكن العيب قد لا يكون في القانون الخاص بالدولة بل بالأسر، وكيف تمارس الاضطهاد على بناتها وتستلب حقوقهم. الاحتواء المادي لا يعني أن يصرف في كل شيء بنسبة أكبر، لكن أن يكون قائداً ويكون له تقدير للأمور ولاحتياجات الأسرة ولشريكته. مثال صحيح: شريكته تريد السفر إلى أوروبا، فسألها: هل أنت في أي حاجة إلى أي دعم مادي؟ فأنا مستعد. فرفضت المساعدة، وإذا به يحول مبلغا إلى حسابها البنكي ويخبرها أنه لها ولا يريد النقاش في الأمر، لأنه يرفض أن تسافر بلا أن يشعرها بالدعم. أي امرأة تمر بمثل هذا الموقف ستشعر بالعمق أن لديها رجلا محتويا كمبدأ، فالأمر هنا ليس بالمادة ذاتها بل بالمبدأ. مثال خاطئ: يصمت حين تريد السفر، وإذا قالت له أحتاج إلى بعض المساعدة ماديا يتعذر ويطلب وقتا ليراجع حساباته، ويحاول التملص من الأمر بكل الطرق، أو يعطيها محاضرة عن كون السفرة ليست ضرورة. لكن قد تكون امرأة مادية وتضغط على شريكها بطلب أن يشتري لها الماركات العالمية من ملابس ومجوهرات بحجة أنه يجب أن يحتويها ماديا. هنا يجب على الرجل أن يقدر هل هي إنسانة مستغلة أم أنها تبحث عن احتواء. فمثلا امرأة تذكر شريكها بالأعياد بألا ينسى أن يهديها شيئا، وهي تبتسم وهو يرد: أنا في حالة ضغط مادي هذه الفترة، فلا أستطيع أن أعدك بشيء. هنا المرأة لم تكن تريد أن تضغطه أو تجرحه، ولم تطلب هدية بسعر معين، بل كانت فقط تريد الاحتواء. أما في قصة أخرى تقول امرأة لشريكها: أحتاج إلى 5000 دولار لهذه الحقيبة، جد طريقة لتحصل على المبلغ، ولا تنسى أني أريد أن تحجز لي لأسافر الأسبوع القادم، وفواتير السفر ومشترياتي سأرسلها إليك لتعوضني. هنا أسلوبها فيه فرض للذات وعدم تقدير، وهنا يكمن الاستغلال. إحدى زميلاتي بالعمل شريكها يحتويها ماديا، لكن حين يأتي وقت الهدية يفضل أن تكون من الذهب وليس من الملابس، وهذا الأمر أحيانا يزعجها. فما رأيك؟ الهدية يجب أن تكون كما يريد الآخر وليس كما نريدها نحن. فأنا شخصيا لو أحضرت لي شريكتي ملابس رياضية وكتبا ومكملات غذائية سأفرح بشدة، رغم أن هذه الأمور بالنسبة إليها قد لا تكون مهمة أو ضرورية. الرجل في هذه القصة يفكر من ناحية منطقية مادية، فالذهب يباع بسعره أو بأغلى منه ويفيد وقت الحاجة، على عكس
المقتنيات الأخرى والأزياء. لكن في الإهداء لا تكون هذه الطريقة الصحيحة، يجب أن تشرح له الأمر، وهذا لا يعني أنه يعاني عقدة في المادة. ما فهمت من كلامك أن الأمور المادية تقوم على الحوار بين الشريكين، ويجب ألا تكون بشكل إلزامي، وأن تحوي نسبة من المشاركة من ناحية، ونسبة من الاحتواء المادي الرجولي من ناحية أخرى. الحوار هو الأساس في بناء أي رابطة عاطفية، كانت أو جنسية أو مادية. الإلزامية دون تقدير لظروف الآخر منفرة. الاحتواء المادي الرجولي جذاب. شريكي طلب أن أشاركه في العمل الخاص، وأن أقترض لأعطيه المال، وسيعطيني من الأرباح كنسبة. فما رأيك؟ لا أنصح بالشراكة مع الأسرة أو الشريك، لأن دخول المادة في الأمر قد ينهي الكثير من العلاقات. المادة قد تحول الإنسان إلى وحش كاسر، مهما اعتقدت أن هذا الأمر غير ممكن، لأنك تعرف شريكك حق المعرفة. فالبشر يتغيرون، والمادة قد تظهر لك جوانب بشعة صادمة، فلا أرى أنها مجازفة مستحقة. إذا اضطررت يجب أن يكون هناك توثيق بعقد قانوني للاقتراض، لأن الحق حق. وكثير من العلاقات كان فيها نرجسي خفي مستغل ماديا يكشر عن أنيابه بعد أخذ الأموال. ويجب أن تتعاملي معه كشريك في العمل، بلا عاطفة في أثناء الحديث عن العمل، وهو أمر ليس بالسهل تطبيقه. في عيد ميلادي أحضر لي هدية رمزية، ورد وكاكاو ودمية، لكن هذا أحزنني. ففي عيد ميلاده دائما أحضر له شيئا ذا قيمة، لأني أشعر أن قيمة الهدية تعبر نسبيا عن قيمته لدي. كلامك صحيح، قيمة الهدية لها أثر ومعنى، وتنقل رسالة واضحة عن قيمة الشخص، خصوصا في مناسبات كهذه. فلا عيب بالهدايا الرمزية بين الحين والآخر، لكن ليست هي الأساس في المناسبات التي تتوجب مثلا دعوة عشاء رومانسي وهدية قيمة على طاولة المطعم والورد، وربما ليلة في فندق أو تذكرة سفر حسب القدرات المادية. حتى إنه حين يعطيني هدية قيمة مرة كل 2 أو 3، أشعر أنه يفعلها من باب الواجب وليس الاحتواء المادي، حيث يقول لي هذه هديتك ويصمت. حين تقدم الهدية يجب أن تسأل الآخر عن رأيه، وتعبر عن كم هي لائقة به، وتحدثه عن سبب اختيارها. قليل من يفهم هذا النوع من الاحتواء. أنا رجل أعمال، أملك جدولا مزدحما، لا أعرف كيف أتعامل مع شريكتي حين تكون حزينة أو تتحدث عن مشكلة ما. صارت تردد: لا أشعر بالراحة في الحديث معك، فأنت لا تفهمني. احتياجاتي ليست أولية لك، ولا تجد لي وقتا. وكلمة مشغول صارت أكثر الكلمات التي أسمعها. أقدر عملك وأعرف أنك تحبني، لكنني أصبحت لا أعرف كيف أتحدث معك. فكلما شكوت لك إما تبرر، وإما تنفعل، وإما تذكرني بما تقدمه لي، وإما تلومني. الحوار سؤال وجواب مع الشاب، الحوار غير المريح وجلسات الصراحة. أعرف أنك تشدد على ضرورة الحوار دكتور، لكن لا أعرف كيف أحاورها، وكلما تحاورنا تتحول المشكلة إلى مشكلة أكبر، فلا أدري ما هو الحل. الحوار غير المريح هو الأساس الذي
تبنى عليه الروابط، وهو غير مريح لأنك ستشارك ما يزعجك وتعبر عنه بوضوح، وكذلك الشريك، لكن من خلاله سيصل كل منكما إلى تفهم الآخر واحتياجاته وما يعجبه وما لا يعجبه، وهذه هي جلسات الصراحة. وما هي جلسات الصراحة وكيف تطبق في العلاقة؟ تخصيص وقت أسبوعي أو أكثر من مرة في الأسبوع حسب الظروف، ويكون هذا الوقت ليعبر كل طرف عما أعجبه في سلوكيات الآخر ليزيد منه، وما لم يعجبه ليوقفه. شروطها: لا تبرر ما حدث أبدا، لأن الشريك هنا يريد أن يشارك ما في قلبه، والتبرير قد يزيد المشكلة، وكذلك المقاطعة في أثناء حديثه، فيجب أن تكون صامتا ومنصتا، وألا تفكر فقط بكيف ستدافع عن نفسك وموقفك، بل فكر في مشاعر الشريك في هذه اللحظة، وأكد شعوره وإعطائه قيمة كاملة. التعبير يكون سويا ومنضبطا بلا تماد أو وقاحة أو سخرية. النقد للسلوك وليس للشخص. المعاتبة بلا لوم أو منة أو انفعال، بل بتذكير راق. ذكر إيجابيات وسلبيات، ويفضل أن تكون النقطة السلبية بين نقطتين إيجابيتين. الاحتواء الشعوري بدل التبرير المنطقي. في موقف في أثناء تناولنا الطعام، ذكرت شريكتي أنها تشعر أنني فقط أهتم بما آكل أنا، ولم أحاول التحقق من طعامها وإن كانت في حاجة إلى مزيد. انفعلت وبررت بأنني متعب في هذا اليوم، وأنها تخلق مشكلات من العدم، وأن هذا أمر تافه ولا داعي لكل هذا التدقيق، وأنها لماذا لا تقدر أني أحضرتها لهذا المطعم الفاخر رغم كثرة أعمالي في ذاك اليوم. فقامت عن طاولة الطعام عابسة وقالت: هذا ما أتحدث عنه، أنت لا تفهمني، ما هو تفسيرك لما حدث؟ هي كانت تتحدث بمشاعرها، تود منك أن تعتني بها وتهتم بتفاصيلها، ولم تقلها بأسلوب وقح أو بتماد. تعبير المرأة يكون عن اللحظة الراهنة وما تحس به الآن، بلا تطرق إلى المنطق، وهذا غالبا لاتصال النساء بمشاعرهن بشكل أكبر من الرجال بشكل عام، بسبب سوء تنشئة الرجل وإعدام الجانب الشعوري في طفولته في أغلب الأحيان. للقاعدة استثناءات إذا كانت التنشئة سوية. ردة فعلك كانت أنك أخذت الأمر بشكل شخصي، وغضبت وبدأت تبرر بالمنطق، ومن ثم سخفت شعورها بكونه أمرا تافها، ثم بدأت تذكيرها بما تقدم وتشعرها بأنها غير مقدرة أو تلومها، لكن ما فعلته سيزيد الأمر سوءا، وفعلا أنت هنا لا تفهمها ولا ترى شعورها، أنت فقط تحاول الدفاع عن نفسك. هي لم ترد منك سوى الاحتواء الشعوري، ويكون كالآتي: حدثيني أكثر عن مشاعرك حبيبتي، بين قوسين فتح القلب، صحيح أنا أتفهم ألمك، بين قوسين توكيد شعورها، وأعتذر لأني كنت فعلا لا أعتني بك في أثناء أكلك، بين قوسين الاعتذار بصدق. اليوم كنت مشتتا من كثرة العمل، ولم أقصد أن أنقل لك هذه المشاعر،
بين قوسين توضيح بسيط بلا تبرير مطول. هيا افتحي فمك جميلتي، أريد أن تذوقي هذا الطبق السكري. بين قوسين حل واقعي بهدوء ومغازلة. آلية التعامل وقت المشكلة. يا دكتور، أتعرف كم من موقف دار بيني وبينها على نفس الشاكلة؟ تبرير منطقي، الدفاعية، ولوم وإشعار بأنها غير مقدرة، وانفعال، في حين كل ما كانت تريده هو أن أطلب أن تشارك مشاعرها معي، وأؤكدها، أن أعتذر بتوضيح بسيط، وأحضنها وأكمل بمغازلة أو دلع وكأن أمرا لم يكن. لو عرف الرجال أن الأمر بهذه البساطة لتحسنت علاقاتهم بشكل ملحوظ وجذري، لكن للأسف ليس الكثير منهم مدركا أن عالم العاطفة هو علم فيه أساسيات لم تطرح لهم من قبل أي أحد، وكل سلوكياتهم العاطفية موروثة وبلا أساس للأسف. أريد إطلاعك على أمر يتكرر في داخلي دكتور. كلما كانت شريكتي حزينة أو غاضبة أو وصلت إلى مرحلة تفكر فيها في الانفصال، أشعر بأني أريد الانسحاب، وأتقوقع على نفسي وبأني مظلوم في القصة، وأني مهما فعلت فهذا لن يرضيها، وأنفعل بشدة وأتأثر بما تقوله بشكل شخصي، وأشعر أني فعلا يجب أن أتخلى عنها. تتملكني مشاعر الضعف والانهزامية، وأريد الهروب منها. ما هذا يا ترى؟ هذه ردات فعل غير ناضجة مرتبطة بطفولتك، ولها دلالات على أنه لم تقبل كطفل وتخلي عنك بشكل مباشر أو غير مباشر. تتحول إلى سلبي حين زعلها، وتتفعل عقدة الضحية، فتشعر بأنك منكسر ومظلوم، كما تتفعل بواق من عقدة الطفل، فتأخذ ما تقوله بشكل شخصي، وتنفعل وتدافع، تقنع نفسك بأنك غير مكترث بها أيضا، وأنك تريد التخلي لأنك تخاف أن تتخلى عنك كالطفل الذي يخاف أن تتركه أمه. لهذا تصبح تجنبيا وتريد الهروب من الحدث، وتسيطر عليك مشاعر السأم وتنغمس بالألم. كيف يجب أن أتصرف إذن؟ أن تكون رجلا صلبا في الموقف، لا تهتز ولا تنهار، وأن تعالج مشكلتك وطفولتك مع مختص. السلوك الصحيح: أن تكون إيجابيا في الموقف، وتحاول قدر المستطاع تطبيق الاحتواء العاطفي، ومن ثم تبدأ بمراضاتها. إذا رأتك شريكتك في حالة انهيار قد ترضى من باب الشفقة، لكن إن رأتك متماسكا وقويا ستنجذب لتكون بقربك، وستعرف أنها تستند إلى صخرة صلبة. أن تكون مسؤولا عن مراداتها، وألا تهرب من الموقف، وألا تتركها فترات في ضيقها. لا مجال للضعف في هذه الفترة، ويجب أن تنقل لها اكتراثك. أن تفرض ذاتك بلا إجبار، فإذا رفضت الحديث لا تنسحب فورا كالطفل الخاضع الذي أعطته أمه أمرا، بل قف في مكانك وأصرر على أنك لن تذهب إلا حين تريح قلبها. المراضاة: أعرف أنه سؤال للبعض بديهي، لكني فعلا لا أعرف ماذا تعني بالمراضاة. الاحتواء الشعوري بدل التبرير المنطقي، الاحتضان الجسدي، الاعتذار الصادق بتوضيح لمشاعرك، الهدية
ذات القيمة وليست الرمزية. تعاملها كطفلتك ولا تأخذ ما تقوله بشكل شخصي. قاوم عنادها بفرض الذات، لا تجبرها على أن ترضى في الوقت نفسه. لكن أشعر بعدم الراحة إن لم ترضى في الوقت نفسه. فهناك حكمة متداولة تقول: لا تنم يوما قبل أن تحل أنت وشريكك المشكلة وتتراضيا. فما رأيك؟ الرضا شعوريا قد يأخذ وقتا، لكن تطبيقك للأسلوب الاحتوائي سيشافي شعورها جزئيا، وتباعيتك بعد الحدث بسلوكيات اهتمام ستشافيها مع الوقت. تخيل أنني شتمتك أو قلت كلمة تجرحك، هل يا ترى سترضى فوريا بمجرد أن اعتذرت، أم ستأخذ بعض الوقت لتتشافى مشاعرك؟ لا تلح على الرضا السريع، بل أكمل السلوكيات الدالة على أن مشاعرها قيمة بالنسبة إليك. أنا رجل قرأ في كتابك عقدك النفسية سجنك الأبدي عن الحب الناضج، ولأكون صريحا معك، شعرت أنه أشبه بالأمر المثالي المستحيل، ولدي بعض من التساؤلات فيما يخص العلاقة الناضجة. الحوار سؤال وجواب مع الشاب. مفهوم الحب الناضج. هل يا ترى نبحث عن علاقة مثالية؟ وكما تقول إننا البشر كلنا نعاني عقدا منذ طفولتنا. نريد الإنسان الذي نشعر معه بإريحية وكيمياء بعد الحوارات الاستكشافية في الأشهر الثلاثة الأولى من فترة التعارف، وفي الأشهر الثلاثة الثانية نلاحظ مواقف الحب تتراكم، الشمولية منها والتفصيلية، وبالأشهر الثلاثة التي تليها نلاحظ مدى تقبل لعقد ونواقص بعضنا بعضا بعد إخضاعها للحوار. وفي آخر 3 أشهر توضع ضوابط واضحة عما يتقبله كل طرف من عادات ونمط حياة وما يرفضه ويتفق عليها. وهنا في هذه السنة تكون قد صنعت علاقة ناضجة. ليس شرطا أن يكون شخصا مثاليا، لكن الشرط أن يوجد التقبل للآخر وعقده ونواقصه واحتياجاته. لكن لماذا أجد في عالمنا المعاصر أن أغلب الناس يتجهون للعلاقات العابرة أو يخافون الارتباط؟ حتى زيجاتهم ليست سوى روتين أو صورة اجتماعية، إلى درجة أصبحت أشك بوجود الحب. نعيش في عصر التخلي السريع، التعلقات العابرة، وعلاقات سامة لا تعرف طعم النضج. أصبح الفرد منا يخاف الارتباط لأنه يحوي تعرية للذات، وسيرى الآخر ما وراء الصورة المثالية التي نرسمها بالخارج. سيرى عيوبنا ونواقصنا وزلاتنا، ونحن نريد أن توضع هذه النواقص خلف ستار وألا ترى. نحاول أن نكون كل شيء إلا أنفسنا. نحاول البحث عن التقبل من خلال مصادر استحقاق خارجية، مال أو جمال أو سلطة. إن فقدناها فقدنا هويتنا الذاتية. أصبحت آذاننا صماء لصوت الحب الحقيقي، فهي لا تنصت سوى للعقد، عقد التخلي والقرب واللا أمان والنقص والاستحقاق. عقول مضطربة بسبب سوء تنشئتها، وقلوب منكمشة تخاف أن تحب. نسينا أن الحب تغذية، وأنه يزيد من قيمة وجود الإنسان ومن معنى حياته. لا يعرف قيمة الحب إلا من يجربه، فهو تجربة فريدة من نوعها.
حين تكون مع إنسان تعرف يقينا أنه لا يصنفك ولا يحكم عليك، ورغم كل عيوبك يريد إكمال الطريق معك. حين تعرف أنك في الشدة تملك صخرة تتكئ عليها. للأسف صار البعض يريد التعدد فقط ليرفع استحقاقه الهش، وآخر يشعر بأنه متميز فيريد أن يقدسوه ويتجمهروا من حوله، وأخرى تظل مع المتمادي المهين فلا تسمح لفرصة دخول حب صادق لحياتها، وتلك التي تعتقد أن عزوفها عن التعارف السوي طهارة وهي تتألم من شدة الوحدة. وآخر همه أن يمارس الجنس مع كل من يقابله وكأنه بهيمة، وأخرى قبلت بزوج كواجهة اجتماعية وحبيب خلف الستار، وآخر ينوح على أطلال حب سابق يتلذذ بألمه وهو في نفس الوقت يحرم نفسه من الحب، وآخر يبحث عن صاحبة الشكل الجميل ليمشي قربها وتغذي له نقصه، متناسيا أن الجاذبية الحقيقية لا تقوم على الشكل، وأخرى تطارد من يرفضها وترفض من يقبل بها. وأسفاه على حالنا وما وصلنا إليه اليوم. بعد أن ذقت شخصيا طعم الحب الناضج، عرفت كم كنت مخدوعا بتعلقات لا تمثل روحي، وكم هو جميل أن أظهر بنواقصي وأشعر بالتقبل. متى ينتهي الحب الناضج؟ عندما تتوقف المواقف التراكمية مدة لا تقل عن 6 أشهر، يبدأ بالتلاشي، فهو ليس كالأساطير شعور لا يتغير، بل هو يبنى على المواقف ويهدم بها. من يكون في حب ناضج يعرف أنه يعرض نفسه للجرح، وأن هذه العلاقة قد تتغير يوما ما، فهو يثق بناء على تراكمية المواقف بأن هذا الاحتمال منخفض، لكنه ليس معدوما. ألهذا يوجد بعض الناس كانوا في علاقات ارتباطية لسنوات، إلا أنهم بعد أن تزوجوا انفصلوا بسرعة، لأنهم ربما بعد الزواج توقفت مواقفهما التراكمية بسبب الضمان، فأصبح كل واحد منهما لا يعامل الآخر كحبيب، ولم يحافظ على المسافات والاستقلالية الذاتية لكل منهما. فالمفاهيم المرتبطة بالزواج المتعارف عليه في مجتمعاتنا تحمل إلزاميات وقيودا منفرة، لهذا يجب أن يكون مفهوم الزواج خاصا بطريقتكما التي تفضلانها، ولا تختلف الضوابط بعد الزواج عما قبله. لاحظت أنه بعد الارتباط تتغير شروط البعض، فيحرمك مثلا من محادثة أي صديق من الجنس الآخر، أو ارتداء الملابس التي اعتدت عليها، أو الإكمال في عمل خاص يمثلك، أو في دراسة بالخارج ترتبط بأحلامك أو رياضتك أو مهارتك التي تحب ممارستها. وهنا يشعر الآخر بعدم التقبل ويفقد الحب حلاوته، وفي أحيان أخرى يصبح ملتصقا فيك وكأنك ملزم بقضاء كل الوقت معه، وحتى إن فكرت في السفر مع أصدقائك قد يمنعك ويشترط السفر معه. هذا وغيره من الأمور التي لا يكون فيها حفاظ على المسافة والاستقلالية الذاتية لكل منهما. علاوة على هذا، إذا كان أحد الشركاء مهتما برحلة النضج وتطوير نفسه والآخر غير مكترث، قد
تتغير مشاعر الأول مع الوقت بسبب الفجوة في الوعي. وصف جبران خليل جبران الحب الناضج بأسلوب تحليلي عميق: فليكن بين وجودكما معا فساحات تفصل بعضكما عن بعض حتى ترقص رياح السماوات فيما بينكما. أحبا بعضكما بعضا، ولكن لا تقيدا المحبة بالقيود، بل لتكن المحبة بحرا متموجا بين شواطئ نفسيكما. أطفئوا معا، ولكن لا يقرب أحدكما من الآخر كثيرا، لأن عمودي الهيكل يقفان منفصلين. القانون: المادة هي أحد الأسباب الرئيسية لكثير من الانفصالات، ولهذا يجب الوضوح في الأسس المادية المتبعة في العلاقة السوية الناضجة. جلسات الصراحة والحوار غير المريح والاحتواء الشعوري والمراضاة هي أعمدة للنضج العاطفي. صناعة الحب الناضج تتطلب نضجا منك على المستوى الشخصي، وهي رحلة ظاهرها حب للآخر، لكن باطنها صناعة الإنسان الحقيقي فينا.